السلام عليكم اخوتي اخواتاتي، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي صحه جيده، ويلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. كيف ما كتشوفوا معايا في الصور، اليوم غنقدموا مع بعضياتنا هاد السباغيتي بفواكه البحر اللي كتجي زوينه بزاف وبنينه وسهله في التحضير. واللي كيشوف الفيديو اول مره ما تنسوش تضغطوا على زر الاشتراك وتفعلوا الجرس باش دائما يوصلكم الجديد الوصفات. وان شاء الله شوفوا معنا المقادير وطريقه التحضير وعلى بركه الله. Hola a todos, bienvenidos un día más a nuestro canal. Hoy os vamos a enseñar a preparar espaguetis con marisco. Y si es la primera vez que veis uno de nuestros vídeos, no olvidéis darle like y suscribiros para más recetas. Esta receta está buenísima porque es muy sana y saludable. Y económico. Ahora sí, pasaremos a los ingredientes. المقادير كالتالي: عندي 300 غرام سباغيتي، عندي المحار، غامباس، كالامار، بوزروق، شويه الهبره، مطيشه ناتورال، الربيع، مطيشه الحك، الزعتر، الملحه، الابزار، زيت الزيتون، ثومه ومطيشه الحك. Tenemos espaguetis, almejas, gambas, calamares, mejillones, filetes, tomate natural, perejil, concentrado de tomate, orégano, sal, pimienta negra, ajo, aceite de oliva. غادي ناخذ الطنجره، غادي نديرها فوق نار متوسطه مع الماء حتى يغلى، وغادي نضيف شويه الملحه، وغادي نسلق فيها السباغيتي لمده 12 دقيقه، وغادي نصفيها من الماء ديالها. En una olla con agua caliente vamos a poner los espaguetis. 300 gramos de espaguetis con una cucharadita de sal. 12 minutos. ناخذ مقلاة غادي ندير فيها نصف كاس زيت الزيتون على نار متوسطة، غادي نضيف ليها ثومه كيف ما تتشوفوا. كيف غادي نبدا نحركها، ما غاديش نخليها بزاف، غادي نضيف عليها مطيشه باش ما تحرقش ليا الثومه، ما بغيتهاش تولي ليا حمراء، باش تبقى في المذاق ديالها وتبقى ليا رطبه. هانتوما كيف ما تتشوفوا، حيت الا خليتها بزاف الثومه غادي تحرق. En una sartén ponemos aceite y ponemos 3 dientes de ajo picados y 3 tomates cortados en cuadraditos. Lo mezclamos todo muy bien. يعني المقادير اللي عملت هما 3 الضروس ديال الثومه مع 3 مطيشات كبار مقطعين مربعات صغيره. غادي نحركها مزيان، ها هي غادي نسد عليها بواحد الغطاء، غادي نضيف ليها شويه الربيع مع واحد المعلقه كبيره من مركز الطماطم يعني مطيشه الحك، وواحد المغرفه من الماء فاش غادي نسلق السباغيتي، فاش كنسلقها عفوا. Le echamos un poco de perejil, una cuchara de concentrado de tomate y un cucharón del agua de los espaguetis, una cuchara de sal, pimienta negra, orégano y vamos a mezclarlo muy bien. كنضيف شويه الملح على حسب الذوق، والابزار، معلقه كبيره ديال الزعتر جاف. غادي نحركهم شويه وغادي نضيف ليهم الحوت شويه بشويه، هانتوما كما كتشوفوا. غادي نحركهم وغادي نبدا نضيف في الحوت اللي وجدت من قبل، يعني شويه د المحار وشويه د الغامباس. الحوت ما غاديش يطلب معايا طياب بزاف، وشويه د الفيلي من كل نوع. درت شويه د بوزروق وشويه د قمرون داك الصغير. A la salsa le vamos a echar unas almejas, filetes de pescado cortados, gambas y un poco de mejillones. غادي نخلطهم كلهم، وشويه ديال السيبيه يعني شويه ديال الكالامار
باش يعطيوني مذاقات مختلفه. غادي نخلط هاد العناصر مع لاصوص حتى يتشربوا ليا لاصوص. كيبان لكم الكامباس تغير اللون ديالو، هذا اللي في الكولور غريس كيبان كيولي وردي يعني كولور غوز. غادي نضيفو سباغيتي، يعني الحوت ديالي راه طاب. هاد الحوت ما كيطلبش ليا النار بزاف. Esto no va a tardar mucho en hacerse. غادي ناخذ واحد المقلاة، غادي ندير فيها واحد المعلقه الزبده، نخليها حتى تذوب، وغادي نشحر فيها السباغيتي اللي سلقت 12 دقيقه. غادي نشحرها في هاد الزبده من 2 دقائق حتى 3 دقائق. كي تبدا تشرب ليا الزبده غادي نحيدها وغادي نضيفها على الخليط ديال لاصوص والحوت. En una sartén vamos a poner una cucharada de mantequilla y vamos a poner todos los espaguetis que hemos hecho, mezclándolo todo muy bien hasta que los espaguetis absorban la mantequilla. Tarda como unos 2 o 3 minutos en hacerse. Ahora vamos a ponerlos encima de la salsa y mezclándolo todo. من بعد ما شحرتها في الزبده غادي نضيفها على لاصوص ديال الحوت ومطيشه. غادي نحركها حتى تدخل فيها ديك لاصوص كلها باش تشرب ليا داك المرق، وغادي نقدمها بالصحه والراحه مع شويه ديال الربيع والزعتر. هاد الوصفه كتكون سهله بزاف وبنينه وصحيه واقتصاديه كيف ما تتشوفوا، سهله في التحضير. دابا غادي نذوقها واش الملحه هي هذيك، وغادي نقدمها بالصحه والراحه. Este es el resultado final. Espero que os guste y si os ha gustado no olvidéis darle un buen like, suscribiros y activar la campanita para que os lleguen todas las notificaciones. Recordad que siempre tenéis todos los ingredientes como abajo en la descripción como aquí en el vídeo. Esta receta es muy fácil y muy económica como habéis visto. Adiós, hasta el próximo vídeo. هذه هي النتيجه النهائيه ديال البلاطو اللي قدمت معكم اليوم. زينته بشويه الربيع وشويه الزعتر، كيجي زوين بزاف. بغيتكم تجربوه وينجح معكم كيف ما نجح معايا. الى اللقاء، الى الفيديو المقبل ان شاء الله، وبالصحه والراحه.